مرحبا بكم في حلقه جديده من حلومه. اليوم معنا نادير، غنشوفوا لا كوليكسيون ديالو. نادير نشوفوا لا كوليكسيون ديالو. مرحبا. واش نتايا فاش بديتي زعما دخلتي في هاد لاباسيون وهادشي، واش شتي شي واحد عنده سبرديله في الزنقه واثر فيك، ولا حيت تفرجتي في التلفازه في الNBA؟ شنو اللي خلاك، شنو ديك ليتانسيل اللي خلاتك تدخل تبدا تولي باسيوني ولا تشيرشي على؟ لا كان هو سيتي بحال قلتي، سيتي ان جو ديال ان جو دو ريكري. علاش؟ لانه في الكوليج تدخل في الصيف تتشوف هذاك عنده هذيك، هذا عنده هذه، هذا عنده هذه، هذه تعجبك، هذه ما تعجبك. المهم كاين توجور واحد لا ريلاسيون مع هذه. عاد كاين هذيك ديال من الا كان جوردان ديجا، جوردان بحكم فهمتي لاتليت ولي بيرفورمانس ديالو عزيز على كلشي. كان كلشي تيلعب باسكيت لانه جوردان كانت اون ايكيب جوردان بيبن ورودمان اللي فهمتي. دونك اول سبرديلات هما هذوك تتمشي لانه كلشي باغيهم، لانه ديال دي ستار. عاد تيجي دوك كانوا سبرد، كنت تعرف اللعاب هي من سبرديلته. الا كان عنده سبرديله تعرف اللعاب، ما تعرفش اللعاب زعما الا ما عندوش شي سبرديله سبيسيال ديالو واش ما تسوق ليش بزاف. دونك هكا كان سيتي بحال قلتي ان جو، بحال اللي تيجمع البوكيمونات. تمام فهمتي خصك تعرف هاد السبرديله، ولا واحد تقول تنعرف واحد راه عنده هاد السبرديله هادي جابها ليه عمو من الامريكان ولا شي داكشي. المهم دونك تبقى انت تو ميموريز هذوك، وكانوا دوك السبرديلات تو لي غوبير. دابا تقلب عليهم حيت تقول هادي خرجات، هادي كاينه بلاتي نشوفها. دونك فهمتي الناس اللي دوزوا ديك المرحله ملي تيشوفوا سبرديله واخا ما يكونش عندهم مع سبرديله تيتاثر. تيشوف بيبن دابا وهو كابر في التسعينات، تيشوف بيبن تيقول لك بيبن هادي عقلت كان عند خويا، لا راه كنت شاريها. المهم كاينه شي رياكسيون. اول سبرديله هي اللي شريت الراسي، هي هادي اللي اختاريت ومشيت شريتها. هادي دانك دايوغ دابا رجعوا 2002 يمكن ولا 2001. دابا رجعوا ان فينومين دو مود لي دانك. هادي 2002 كنت شريتها في فوت لو كور. كاليتي ديالها واعره، جلد مزيان صراحه. جلدها باقي شحال عندها تقريبا 20 عام. 20 عام. لا كاليتي نهضروا على لا كاليتي. دابا هادي عمرها 20 عام. وحافظتي عليها؟ واش حافظتي عليها ولا هي كاليتي؟ لا انا صراحه ما محافظش عليها، خليها في مرمده. انت من الناس اللي كيغوكيو السبرديلات ديالهم ولا كلهم تقريبا؟ عندي كاع سبرديلات لابسهم غير شي وحدين، ولكن باقي ما جات توقيتهم دابا هادشي. نهضروا على لا كاليتي. اشنو كيبان لك دابا في لا كاليتي، خصوصا نهضروا على لي جوردان 1؟ لي جوردان 1 على حسب اش كيبان لك في لا كاليتي ديالهم؟ تبدلات من شحال هذه؟ كاين على حسب الموديل، كاين الموديل اللي تفير كوير واعر ما عادش داكشي تيجيب يلاه الياتوار. تقدر طيح اون فيرسيون ماشي محدده في الوقت، اون فيرسيون تكون واعره كاليتي الكوير باسكو لو شوا ديال الكوير كان واعر، وتقدر تلقى فيرسيون اخرى اللي بوتيتر غلا ولكن لا ماتيير ديالها ما ولا لا فينيسيون ديالها زعما ماشي شي حاجه اللي تقول لا راه حيت هاد لا بيريود سي داكشي الياتوار. واخا الناس تشكاو من بزاف تشكا من لا كاليتي، مي بحال هذا الكوير، هذا كوير كاليتي لانه زعما ما تحركش زعما شي. ودايوغ دابا راجعين مود فينومين دو مود، وكيفاش كتشد لابير حداك كتشوفها سي با لا ميم كاليتي. لا سي فري. والثمن غلا. لا الثمن تزاد لا ماتير بروميير تقريبا الدوبل. دونك ما عقلتش انا هذه شحال خديتها صراحه. هذا تكون اوتور ديال شي 80 ولا 90. ما كنتش ديك الساعه ما كنتش تنشري غالي. شنو هما السبرديلات اللي دابا حاط عليها؟ هادي ديال واحد الجروب ديال الراب، ترايب كولد كويست يس. وبدلتي لها السيور، كانوا عندها السيور صفرين، بدلت انا السيور حيت تجي باينه بزاف فاش تدير لها السيور صفرين. دونك انا بغيتها بلو ديسكريت. وهادي كنت شريتها في واحد الصيف، شريتها في ميامي وعجبتني حيت ما كانتش غاليه بزاف، زوينه كانت مصولديه. ولا شوف راه مغبره بالشونتي. مي المهم فانس بارون نهضروا على فانس.
فانس ما كتجيكش زعما واحد لا مارك اللي عندها لا كاليتي ومحقوره شويه في السوق؟ لا حيت محقوره حيت رخيصه، مي كان دي كولاب انا ديما كان عزيز عليا فانس. يمكن شي اول فانس شريت في شي 2005 ولا 2006 وديك الساعه يلاه بداو لي ريديسيون ديالهم كانت طالعه، عجبتني وشريتها. ماشي ما واخا هو اولد سكول وماشي الناس ما كانش تيدونتيفياو ليها باسكو سيتي با كاع في هذا، سيتي كاع الناس تاع الباس. واش حيت ما كانش في الجيم ديال الباسكيت ولا كانت في السكيت؟ دونك فاش تشريها سورتو في فيريزي لبستي فانس يعني راك سكيتر ولا روكر ولا شي حاجه الوغ فهمتي. لا سلا سبرديله امبليماتيك زوينه في صالتا واعر كونفورتابل. دونك بدات منين شريت الفانس الاولى وشفتها كونفورتابل، الثانيه لا هما الكاليتي، الثالثه الرابعه وصافي بقيت غادي. سورتو في الاول كان عندي بزاف مع الهاي، دابا وليت الحاضر مي بجوج هما اللي تلبس بزاف. مني جبتي الهاي والطالع لي جوردان 1 بانوا لي عندك دي جوردان 1 بزاف. عندي لي جوردان 1 بحال هادي زوينه. اييه. شنو الراي ديالك في هذا لو ديبا اللي كاين دابا على لي جوردان 1؟ الناس كاينين دابا اللي كنقولوا عليهم سي با دي فاناتيك، زعما دون لو سونس انهم ماشي دي كوليكسيونور، سي با دي فاناتيك ولا جداد في لو جيم، كيقولوا كيحقروا الناس اللي كياخذوا الهاي الميد. كاينه واحد لا طوندونس ديال بحال تشوفوا شويه من تشوفوا من الفوق لانه ولا الميد باسكو تو سامبلومون جوردان ما كانش تيلبس الميد بزاف في اياماتو. دونك ما كان سي ان موديل اللي هيبريد بيناتهم بين لو تالو على حسب ما تعجبوني كلكو لو على حسب الموديل اون فيت. مي انا ما عنديش مشكل مع الميد ولا هاي ولا كيما كانت دو مومون كو عندي هاد الميد عزيزه عليا صفراء. شنو الراي ديالك زعما اللي كيتصالح عليه دابا بالجيم اللي انت كونطخ ان نستعملوا لو موديل لو جيم؟ شنو الراي ديالك فيه دابا؟ شحال هذا زعما الفرق بينه وبين شحال هذه كان كنتي كتمشي للمحل كتاخذ سبرديله كتقيسها بعدا، دابا كاينين المحلات ما كيخليوكش كاع تقيسها، يعني مابقاش هذاك لاسبي مع كتدخلش مع السبرديله اون كونتاكت، داكشي كتكون مغلفه محطوطه كتجي كتشوفها عجباتك كتاخذها، ولا كان عليها واحد الضجه ايب ولا شي لعيبه صافي كتاخذها. دونك ما كيكونش هذاك لو كونتاكت. شنو الراي ديالك في هذا؟ دابا القضيه تبدلات. قبل كما قلتي كانت تمشي للمحل تهز السبرديلتك تقيسها تشوفها واش جاتك ولا لا، تيقول لك مزيان تعطيك السبرديل تمشي في حالات. ولا قبل كاع قبل كنت تمشي ما كانش بلاصه بزاف، تمشي لدرب غلف ولا تطلع للشمال تشري سبرديله تتلقى لاطاي واخا تلقاها زايده شويه وبانت لك واعره وعاجبك وداك الشيء تخرجها وتزيد في حالك، يقول لك درت فاصله تكبر فيها ناقصه نمره تكبر فيها ماشي مشكل، غادي تهزها وغادي تزيد في حالك. دابا انترنيت راه تقدر تكوموندي اللي بغيتي، غير هو الا بغيتي شي حاجه اللي ما كايناش ولا غبره غادي تخلص عليها بلو شير، لانه ولا غادي دير رافل ولكن مع الكونيكسيون ديالنا. جوستومون على هذا الغافل هذا شوف زعما شنو الراي ديالك في هذه اللعبه اللي ولاو كيليميتيو بحال دابا تقدر تكون دابا انت باسيوني دابا انت باسيوني ولكن ما تقدر ما عندكش اكسي للسبرديله. ما عندك بيان سور ما يكونش عندك اكسي، ولا بغيتي يكون عندك لاكسي خصك تخلص عليها اكثر، لانه هكا ولا داك. حيت الناس اش ولاو تيديروا تياخذوا سبرديلات تيشريو كونتيتي تيحطوهم تيستوكيوهم على ما تزاد بحال لا بورصه، على ما تزاد لا فالور ديالها، ولا تيديروا عليها هما واحد الهايب باش تولي تزاد لا فالور. واخا السبرديله على بازي ما تكونش شي حاجه واعره ولا ما تستاهلش، المهم ماشي تدار عليها وتداروا دي زيديسيون ليميتي اكسبري باش تطلع لا فالور ديالها. دونك سكي في لوفر لا دوموند. دونك عباد الله بلوس كاينه لا دوموند بلوس تتزاد لا فالور ديالها، دونك الناس تيشريوها وتعاودوا يبيعوها. انا ما داخلش في داك، فاهم؟ ماشي داخل في داك الشيء. واخا تكون عجباني سبرديله ويبان لي عليها بحال هذاك الشيء نقدر ندير بناقص، لانه على حسب لا فالور تاع السبرديله ماشي هي شحال دايره ولا كيفاش. لا فالور سي كيفاش ايموسيونيلمون تاع عندك معها غولاسيون. حيت هنا في التسعينات يعني سبرديله تاع التسعينات
غاديش تمشي تطارب على سبرزيله خارجه دابا في 2001 ولا 2000 ولا 2020 وغادي تبدا تقول هذه خاصني لا الا ما عندهاش اون فالور زعما هيستوريك ولا شي حاجه غادي تقدر دير بنقص. ناس اخرين لا بوتيتر غادي يمشي يقول لك لا انا بغيت هذيك حيت خرجها ترافيس سكوت ولا خرجها كيني ويست ولا خرجها جو سي با المهم بو امبور غادي يقول لا انا بغيت هذيك حيت الا سون هيستوار ال ديبون هذاك السيد في هذا الوقيته هذا حنا اوني ديتاشي من هاد الناس هادو دونك كل هو مزيان ملي جبتي ترافيس سكوت وداكشي لي كولاب نتايا شنو كيبان لك في لي كولاب؟ مزيان لي كولاب حيت كاين بحال قلتي تزيد النيفو ديال لي موديل ولا كرياتيفيتي تيتزاد كل نيفو ديالو ماشي ما تبقاش محاصر في فهمتي في واحد السبرزيله في واحد الموديل صافي حيت هكا خرج لا بالعكس تتحل البيبان شي بحال دابا كولاب اديداس ريبوك مع صورنا ما عمرنا كنا نحلموا الا جبتيها يقول لك مدرحه ما يمكنش ولات دونك بامب بامب وفيها البوست وفيها لي دو تكنولوجي اللي مزيانين بجوج. لا كولاب مزيان بيان سور كو مزيان وما حد كاين لي كولاب ما حد ولكن بعض المرات كاين دي كولاب اللي فهمتي المهم معيقين شويه معيقين محصورين بحال كاش اكزاكتو. اخر شريه شريتي هي هادي كاينه وحده باقي جايه في الطريق مي هادي موديل بارابول قبل دو بون كاليتي صراحه جو تري ساتيسفي سوميله واعره زعما فريمون ديزاين وكما قلت لك عندها اون هيستوار حيت 96 كندخل بها بيبين زعما سين المهم المارك زعما ان موديل اللي واعر بزاف. هذا اللي ماركه التسعينات هذا ماركه التسعينات وماركه حتى الدراري تاع التسعينات هذا لحد الان باقي له ديزاين ديالو لا حتى زعما كان انسبيري من لي غرافيتي موديل واعر بزاف. الفرق الوحيد بينه وبين القديمه هو ان هادو كانوا لاصقين مع لا سوميل هادو فرقوهم شويه. عندي واحد السبرديله عزيزه عليا حتى هي هادي ديال التنس ديال التنس هادي ديال اغاسي هذا جوردان ديال التنس هذا اغاسي ديال اغاسي هادي داروا غيديسيون وهذا اللون هذا كان عاجبني بزاف دايور هي ما تقدرش تلبسها زعما بزاف مي كونفورطابل واخا ما كانش متبعين التنس كما كنا متبعين ولكن ملي جا اغاسي كلشي ولا تبع اغاسي سون براس ديك الساعه كلشي كان تيتبع ودونك عنده دي موديل لي اوريجينال اللي دخلوا حتى هو في الستريت اول مره دخل سبرديله ديال التنس للستريت اغلبيه ديال الناس كيوحلوا في التوب 5 ديالهم شنو هما لي كريتير اللي اعتمدتي عليهم باش خديتي سي دي كريتير ايموسيونيل يعني السبرديلات كانوا عند كيما في بوستير كما تتشوفوا نهار السبت العشيه في ان بي اي اكشن ولا في دوزيام بالليل المهم وغالبا تتشوف شي ماتش تبقى حاضر سبرديلات دونك توب 5 علاش توب 5 حيت هذوك السبرديلات تيزون ماركي هذيك الوقيته دونك داكشي اش بقيت شاد دونك انت الكريتير الواحد عندك ايموسيونيل دونك ما كاين لا ايب لا ما داكشي لا حيت غاليه لا والو لا غاليه ولا ما غالياش ماشي داكوغ نقدروا نشوفوا شنو هي اللي غنبداو من التحت من 5 وغادي طالع ولا عندهم اون فالور بحال لا نديروا الخامسه كلاسيهم يلا كلاسيهم سير وبين ليا الوغ الخامسه هي هادي 11 جوردان 11 45 حيت لا ماركي ليستوار ديال فاش مشى جوردان داك العام مشى لابس البيسبول ورجع ودايوغ ما رجعش مزيان رجع بعد 45 دونك نيميرو 45 هادي سبيس جيم. الرابعه هادي جوردان 4 حتى هي بريد علاش حيت كانت عندي في واحد البوستير تاع جوردان كنت معلقو وكانت عندي هادي باقي ما لبستهاش هادي باين باقي ما لبستهاش طحت عليها بارازار في كازا دونك شريه زوينه هادي شريه زوينه ايفيكتيفمون ما تعذبتي ما عندي تيعجبوني الكارت حيت لي سامبل وكانت خرجت واحد ليديسيون في 2008 2010
وما شريتهاش، ومن بين قلت علاش ندمت علاش ما شريتهاش. مي هاد لا فيرسيون هادي اللي فيها نايكير حسن، فاهم حسن بالنسبه لي انايا، حيت لي فريمون اوجي. دوزو لا تروازيام. هاد 3 ما بريفيري انا 3 انايا هادي راه لبست فيها بزاف دايور باسكو لي باينه كونفورتابل. فيها واكله شويه. الغونفور ديالها الغومبوراج وداك الشيء هو هذاك. لي سامبل تجي مع اي حاجه فيها هاد لومبرانت ديال ليليفون اوريجينال ا ليبوك او ليو دافوار داكشي سامبل. سامبل غونفور ديالها سامبل. علاش عزيزه عليا؟ باسكو تو سامبلومون عجبتني اون فيت، عجبتني في الديزاين. ومنين عرفت بانه بسبب هاد السبرديله هادي جوردان بقى مع نايك زاد عليه اكزاكتوم. لا دوزيام هادي اللي حطيتي فيها اكبر صوم. هادي حطيت فيها اكبر صوم، ولكن لبستها نيت مزيان حتى لي كونفورتابل لبستها. كوير واعر، الوانات واعرين، ليستواغ ديالها اونكور بلوس. هادي ايكونيك ديال بصح. توب 1 هادي 6 جوردان 6. جوردان 6 كاليتي هادي واعر. اول مره تنعقل على سبرديله، يمكن في صغري كان شي 91 ولا 92. اول مره تنشوف سبرديله تنقول شنو هو هذا الشيء هذا، ما فهمتش واقع علاش ما فيهاش شي لوغو، علاش هاد السيستيم كيبان. علاش السيستيم باين. المهم علاش كي بديت تنفهم في واحد 92 كانت عند واحد السيد تيتريني في ديك الساعه في الكوكب باسكيت، وكانت عنده وما فهمتش صراحه، ما فهمتش. كان تيتريني بالبينيم، وانا ديك الساعه دخلت وشت هذا السيد تيتريني بهادي ما فهمتش صراحه. ضربك الضوء. وبقيت وراه فهمتي سي بير فيتوريست اون بلوس كونفورتابل. الرونفور هو هذا اللون، هي حتى هي عندي منها بزاف الوان، ولكن هذا اللون بالضبط هذا اللون تمحنت باش لقيتها. دايوغ تريديتات مؤخرا تريديتات بنايكير. انا عندي هذه لا فيرسيون ديال جابمان ديال 2014. من هاد لا كوليكسيون ديال كامله ما كرهتش نشفر لك ديك جوردان 2 وما هضرتيش لينا عليها. جوردان 2 هادي ما كرهتهاش نديها معايا. حط لامك السبرديله قال لي ديها معايا ما كرهتش نشفر عليك بالروج ولا دبر عليها موجود. هادي ما كتبانش لك زعما تحقرات شويه في الجيم. حقرات بزاف ماشي تحقرات حتى هو جوردان راه حقره. ما لعبش بها بزاف، ما حملهاش. هي زوينه صراحه. وسيرتو هاد الوقيته هادي الفصالات اللي ولاو ديال السبرديلات كيجيوني تقريبا. لا كاليتي الكوير ديالها كان واعره وكونفورتابل فريمون. سبرديله كونفورتابل ماشي كونفورتابل كاليتي ما مديوش تحقرات. لا غطات عليها الطروا وغطات عليها الانز، راه خرجوهم بحال زربوا عليها ما خلاوهاش تاخذ الوقت ديالها. جات بيناتهم وما شداتش حقها. المهم ديرها ما كرهتش. الا دورتي وجهك راه غفل طارت عينك مشات لك.